Bonjour mesdames, messieurs, bonsoir. Donc pour aujourd'hui, comme promis dans la précédente vidéo, j'ai promis que tous les jours, je ferai une vidéo sur un sujet bien déterminé. Donc aujourd'hui, je vais vous parler de ce qu'on appelle des gens qui ont fait l'objet de décisions de refus par rapport à leur demande de CNF et qui veulent faire un recours gracieux. Bon, j'aurais souhaité pouvoir parler en français, mais bon, je vais quand même vous parler en arabe parce que sachant que la majorité ne maîtrise pas bien la langue française, donc je vais نهضر معكم بالدارجة. الشيء اللي خلاني باش ندير لا فيديو هذه، راني ضربت طلة في يوتيوب وكليكيت على دوموند جيد جوريديكسيونيل. لقيت فيه الخير والبركة، يعني دي جون، والله يا واحدة تهدر تضحك، ما تعرفش، ما عندهاش يعني ان با لا تيت يعني d'une femme qui est capable de régler ça. قاعدة كالبقرة. Enfin, je m'excuse. En tous les cas, ce que je veux dire, c'est que بالنسبة للا demande d'aide juridictionnelle، ناس راهم غالطين إلا كان حاطين بلي هاد الخدمة هادي راهي تابعة لكاتب عمومي. كاتب عمومي واش راح يدير لك؟ راه يعيط لك يقول لك ارواح جيب لي القامي تاعك، جيب لي الرفو تاعك، يكتب لك بريه يبعثها لباريس. البريه هذيك كي تلحق لباريس تقعد 4 أشهر ولا 5 وانت تستنى، وبعدين يرجعوا لك يقولوا لك ماذا بيك لحق لنا هاد الورق هذا، رايحين يطلبوا عليك ورق اخرين سكون ابل لي دوكيومون كومبليمونتير، ويزيدوا يطلبوا عليك الوثائق اللي يشهدوا باللي الطالب تاعك في الصواب، خاطر ماش لا جوريديكسيونيل ما يمدوهاش هكا في الزهر، لازم تقنعهم، يفو لي كونفانكر باللي راهم ظلموك، ولا كان طيشولك لا دوموند تاعك بارابور لارتيكل 47 ولا بارابور لارتيكل 30-3، لازم انت تصلح الوضعيه تاعك هنا في بلادك في الجزائر. تاع فرنسا ما عنده ما يصلح لك، موش تروح دير افوكا في فرنسا ويجي لافوكا من فرنسا ويجي يتقابض مع الدار الشرع ويتقابض مع لاميري باش يصلح لك وقتك، هو ما راح يخسر عليك والو، راح يقول لك كح 2000 ولا 3000 يورو، يقول بون يا يبعث لك قائمه تاع الوثائق اللي لازم تدفعهم، يقول جيب لي هذيك جيب لي هذيك جيب لي هذيك جيب لي هذيك، وناس في واش غالطين يروحوا يجراو البلديه يقول لك ارتيكل 47، يقول لك نسيت لي الاسم نهار وين زاد جدي وهذه وهذه وهذه، ويصلحوا فيها لا بروسيدور ماهيش تمشي هكاك، ça n'a rien à voir. Pour faire une demande d'aide juridictionnelle كيما نفهم فيكم، il y a toute une procédure qu'il faut suivre du début à la fin. فيها الوثائق دوسيي راه يفوت بين 19، عندي دوسيات خدمتهم كان اللي فيهم 19 حتى ل 21 ورقه، زايد على 21 ورقه هذه لازم لاتر اكسبليكاتيف، ولا لاتر اكسبليكاتيف هذه كي تعمرها بالقوانين، قال القانون تاعنا هاو كيفاش يقول، هاو القانون تاعنا واش يقول، هاو القانون تاعنا واش يقول، وتقنعهم باللي الوضعيه تاعك راهي صافيه 100%، ما كانش باب يقدروا يخشوا فيه باش يرفزوا لك لا جوريديكسيونيل تاعك، وباللي راك تسال في الجنسيه، وباللي راك فرونسي بار فيلياسيون. كي تدفع ان دوسيي كومبلي، يعني خمم باللي تقعد شهر ولا شهرين وانت تركب في الدوسيي تاعك قبل ما تبعثوه لفرنسا. سوني با لا ميم شوز كي تروح عند ليكريفان بوبليك 5 دقائق يعمر لك ورقه ويقول لك هاك روح ادفع. يا اخي كي تدفع الدوسيي تاعك المره الاولى ومن بعد يعاودوا يبعثوا لك الباريس يقول لك زاد لحق لنا الورقه دوك تزيد تبعثهم، ومن بعد يعاودوا يبعثوا لك يقولوا لك راك نسيت لا سيناتور ولا نسيت هذيك
عندك شرف في يدك باش تبعث لنا هذوك، سينون فوتر دوموند سوغا روجوتي. بين ما تكتب لهم انت ويكتبوا لك هما وتزيد تكتب لهم انت ويزيدوا يكتبوا لك هما وتزيد تكتب لهم، قادر بالطريقه هذه تقعد عام ونص حتى العامين باش الدوسيي تاعك يفوت عندهم، ومع الاخر يعاودوا يرجعوا لك يقول لك كونستاتاسيون دو لا كادوسيتي دو لا دوموند ديت جوريديكسيونيل، ويحطوا لك من تحت بلي ما عطيتلهمش حاجه يعني بلي اللي تثبت ولا اللي تثبت بلي تستاهل باش يعطيولك لا جوريديكسيونيل، خاطر ما لا جوريديكسيونيل هذه فيها لافوكا وفيها لويسيي دو جوستيس. انا جامي سمعت واحد هم يفتشوا غير على لي زافوكا، معليش راك تفتش على لافوكا، لافوكا واش راح يدير لك؟ لافوكا راح يخلص لويسيي من جيبو، هاو لازم تبلغ، لازم يكون فيها التبليغ. دونك الناس اللي يديروا لا دوموند ديت جوريديكسيونيل كي تطلب لا جوريديكسيونيل لازم تطلب لافوكا وتزيد تطلب لويسيي، تطلبهم مع بعضهم. علاش؟ خاطر ماش لويسيي دو جوستيس هو اللي راح يبلغ المينيستير بوبليك لو بول دو لا ناسيوناليتي اللي يبعثولك لا ديسيزيون دو ريفو. سا يفو لو سافوار. جامي شفتو واحد دارها ولا على هذيك كامل يرجعوا لهم ريفوزي. بالاخص الناس اللي راحوا صلحوا الوضعيه تاعهم في البلديه وبعد عاودوا بعثوا الورق، والورق هادو بعد ما بعثوهم ظهروا باللي ماهمش مريقلين، وهما باش يترقلاو كاينه في الطريقه، بس الطريقه هذه باش يترقل 100% ما تلقاهاش عند كاتب عمومي ولا عند الناس هذول اللي قاعدين يخربشوا في الورق على جال هذيك 50,000 ولا 100,000. اللي يحب يربح الوقت ويجيب وقته في أقرب وقت ويكون عنده حقوق، نقول لكم أنا لا جوريديكسيونيل بين نهار اللي تبعث فيه الملف تاعك ونهار يرجعوا لك الجواب 3 شهور ماكسيموم. كي تبعث الدوسيي افيك ان بروفيسيونيل يقعد انسان مولا ميتي هو اللي راح يبعث لك الدوسيي تاعك على يدو من الجزائر، ويلحق بيرو دو لا جوريديكسيونيل ا باريس ما يعاودوش يتصلوا بيك يقولوا لك بعث لنا هذه ودير هذه ودير هذه. كي تعود افيك ان بروفيسيونيل الدوسيي تاعك كي تبعثوه من ضربه الاولى نهائيا بدون ما تظل دير لا كوريسبوندونس معاهم، اطلع هبط اون سول فوا لو دوسيي بار ا باريس اون سول فوا بور توت، بعد 3 شهور يرجعوا لك جواب aide juridictionnelle totale accordée، ويكون فيها الاسم تاع لافوكا تاعك ويكون فيها الاسم تاع لويسيي دو جوستيس. لو بروفيسيونيل اللي دار لك الدوسيي واش راح يدير لك من بعد؟ يقول لي هو يربط بينك انت ولافوكات، لافوكات ماهيش راح تكسر راسها ولا تبقى تفهم فيك ولا تعيط لها في التليفون كل دقيقه ولا تكسر، هما كلهم يتعاملوا باغ ايميل. شكون اللي راح يبقى بيناتكم؟ لو جوريست هذا داير سبيسيالمون هو اللي يهضر مع مولين الملفات وهو اللي يهضر مع لافوكات. كي يهضر مع لافوكات يعرف كيفاش يهضر معاها، ما يكسرش عليها، 2 دقائق 2 كلمات تربح. مع الجزائريين لو جوريست اللي يعرف كيف يتكلم معاهم. انا استغربت خطره عيط لي واحد قال لي انت قبايلي، ما نعرف je vous comprends pas les Algériens. Vous cherchez à régler vos problèmes ou vous cherchez à connaître les origines de la personne qui va vous régler ce problème? J'ai rien compris. قلت له خويا انت جاي باش تفري المشكل تاعك ولا جاي دير معايا كونيسونس؟ نحيو هذه الصنعه ماهيش مليحه، نحيو هاد لو ديفو هادو. نتوما يعني ناويين باش تروحوا تعيشوا في الخارج مع الفرنسيس تطلبوا في الجنسيه، ما تعرفوا تهضروا فرنسي، ما تعرفوا تكتبوا، ما تعرفوا التقاليد تاعهم. سمع على حساب الشوف راكم مريحين هازين لي ديفو تاع الجزائر، واش كنتو تخربشوا هنا في الجزائر راح ترجعوها على هذيك الفرنسيس ولا ما بغاوناش. لي ديفو هذوك كل لازم تنحيوهم. وزافي ان بروبليم، عندك مشكل تحتاج سؤال، تحتاج جواب، وي سلام وي فوالا واش المشكل تاعك 2 كلمات. واش دخلنا انت منين وتشغلوا؟ ما عنديش بيرو في الجزائر، انا البيرو تاعي هو في الخارج، راني هنا في الجزائر
وقت مازلتو ما شفتوش وجهي وكلش، بس نهار نرجع لفرنسا ونكون في البيرو تاعي كلش توليو تعرفوني شكون السيد هذا اللي يعطينا في لي كونساي. Je suis conseiller juridique et je vais m'installer à Nantes. واش كاين نولي نخدم بين نانت et Paris. Donc je serai là-bas. نقدر نقول لكم حاجه، je ne suis pas un gamin ثاني، راني راجل كبير فايت 60 سنه بالعمر تاعي. Donc vous pouvez me dire tout ce que vous voulez, il n'y a pas de souci. Donc نعطي لكم les conditions. اول حاجه الاتصال يكون بار ايميل، كي تحبوا تتصلوا بيا تحطوا في الايميل تاعكم voilà quel est mon problème, voilà ce que je veux, voilà ce que je veux، وحطوا كلش ضربه واحده. سي با لا بين تبعثوا لي 20 ايميل وكل ايميل تحطوا لي فيها نقطه. عندك مشكل احكي ضرب فوالا نعطيك جواب خطره واحده، اون سوليوشن ديفينيتيف. وكلش ما عندكم وثائق اللي تابعين المشكل تاعكم لازم تبعثوهم الوثائق هذو. نتوما تبعثوا الدوسيات لباريس، تبعثوا الدوسيات النوط، يرفزوا لكم، ومن بعد تجيو عندي انا تبعثوا لي الريفو. بصح كي تبعثوا لي لو ريفو تاعكم مادام ما شفتش انا الدوسيي كيف راح نجاوبكم؟ شو با ماجيسيان سبحان الله. دونك الخدمه اللي تخدموا فيها مع الفرنسيس كي تتصلوا بي انا نحتاج نفس الخدمه، نفس لي زيكسبليكاسيون ونفس الوثائق. كي تعودوا تحبوا تلقاو حل للمشكل تاعكم تبعثوا لي الوثائق بصفه عامه افيك لا سكون ابل لا ديسيزيون دو ريفو ولا اي حاجه اللي تبع المشاكل تاع فرنسا. ثم لكان كي ندرس الملف تاعك لكان لقيت بلي ما عندكش حل ما نحكمش عليك اخويا، ما تخافش، نقول لك فوت دوسيي لي فيد، تقدر تروح كيما لي زونسيان كومباتون يرفزوا لهم ومن بعد يقول لك ندير لو ريكور غراسيو اوبري دو غارد دي سو. لو ريكور غراسيو ما عنده حتى معنى. كي تحب دير ريكور غراسيو شفت الدوسيي اللي بعثوه النهار الاول للبول دو ناسيوناليتي لازم نفس الدوسيي. كي تبعث لهم اون سامبل دوموند ما يجاوبوكش، وحتى كي تبعث لهم دوسيي كي يجاوبوكم يقعدوا لك عامين ثلاثه باش يجاوبوك. هذا في حالة وين يجاوبوك. ما لما ديروش الغلطه هذه اللي عنده حقوق مباشره يروح يدير لا دوموند ديد جوريديكسيونيل. بصح كي تروحوا تطلبوها شوفوا ان بروفيسيونيل. ان بروفيسيونيل راه يجيب لكم ليد توتال في 3 شهور، وعندكم لافوكات دير لكم اون دات تاع الجلسه وقتاش تفوت لافير تاعكم للعداله. الوقت هذاك سا بو دوري اونتر بين 6 شهور 9 شهور. يكون الانسان ساي او ريقل وقتو هنا في الجزائر، ريقل روحو بارابور على لارتيكل 47 وريقل روحو بارابور الماده هذه 30-3 زايد نديرو لهم بريه تكون بريه يعني سكون ابل اون ليد جوريديك افيك دي زارغومون جوريديك. هذيك الساعه في التريبونال ما عندهم حتى باب اللي يخليهم باش يقولوا لك لا، باسكو حنا نغلق البيبان هذو كل نغلقوهم. لافوكات تفوت الجلسه القرار في نهار هذاك النهار كي يقرروا باللي عندك حق باش تدي الجنسيه تاعك ما تزيدش تستنى عام ولا عامين، لا مباشره باسكو ولات الحاله دركا سي ديماتيرياليزي مباشره يبعثوها في عندهم سكون ابل الانترنت ديريكتومون يمدوا تعليمات للقنصليه يعيطوا لكم في التليفون هددا 3 جور 3 ايام يعيطوا لكم هاو السي ان اف تاعك خويا. هذه هي الخدمه. دونك اللي يحب يدير لا دوموند دي جوريديكسيونيل هذه هي. اللي يحتاج اكثر معلومات يقدر يكتب لي نعطي له الجواب. وبركه ما تخليو تضيعوا في الوقت وتخليو الناس يستغلوا الضعف تاعكم باش En tous les cas, je vous remercie de m'avoir écouté. Si vous voyez ma vidéo, donc si vous avez des questions à poser, n'hésitez pas. Vous pouvez aussi m'écrire par email. Je suis disponible 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. La réponse
au plus tard, vous parviendra sous 24 heures. Voilà, je vous souhaite à tous bonne chance, mes frères marocains, algériens, tunisiens, enfin tous ceux qui font partie du Grand Maghreb. Et je vous dis à très bientôt, Inch'Allah, pour une nouvelle vidéo. Et je vous demanderai pour ma peine de bien vouloir partager et d'informer le maximum de personnes de ce qui se passe, et s'ils ont besoin de, disons, d'orientation, de conseils, nous sommes là pour ça. Je ne suis pas le seul à faire ce métier, donc s'il s'agit d'un point que je ne peux pas résoudre moi-même, je pourrais orienter cette personne. Et surtout, si vous décidez de prendre un avocat, il faut toujours vérifier si cet avocat est inscrit au barreau, si cet avocat n'a pas eu d'ennui avec la justice, parce qu'il en existe beaucoup en France. Les écrivains publics en France, la plupart, c'est des escrocs. En général, c'est des gens qui viennent du bled, qui se sont installés là-bas. Donc, faites très attention à vous et à très bientôt. Et merci de m'avoir écouté et bonne chance à tout le monde. Au revoir.